السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو ديال ليشونتيوناج اي استيماسيون دو سيمستر 3. سي لا بارتي نيميرو 15 اللي هو الابيزود رقم 5 بالنسبة لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج. بالنسبة لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج ديجا درنا لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج دو لا موين. دابا غنشوفو دوزيام اكس بالنسبة لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج اللي هو distribution d'échantillonnage de la proportion ou la fréquence. Donc on chauffe 2 grand 2 distribution d'échantillonnage de la proportion ou la fréquence. La proportion la fréquence. Donc on considère une population, la population, donc et on prélève un échantillon aléatoire et simple d'effectif n, où n هو la taille de l'échantillon. Donc on désigne par x le nombre d'individus qui possèdent bien sûr dans l'échantillon le caractère étudié. وهنا قبل ما نشرح لكم هذا الشيء، هنا كيوقع لينا شي بعض المرات من كنبغيو مثلا كنخدموا ليشونتيوناج، كنبغيو استيميو فواحد لا بوبولاسيون اين واحد لا بروبورسيون دو بي انديفيدي، يعني نقولوا بغينا نستيميو شحال البورسونتاج مثلا ديال البوبولاسيون اللي عندهم هذا الكاركتير هذا. و سوفون كيكون هذا الكاركتير كاليتاتيف. كاين الكاركتير كاليتاتيف ما يمكنش نحسبوا ليه لا موين، ما يمكنش نحسبوا ليه لي كارتي بور لا فاريونس، داكوغ، بحال لا ديستريبيسيون دو لا موين. دونك هنا بغينا نستيميو شنو بغينا نستيميو لا بروبورسيون دي زانديفيدي اللي عندهم واحد الكاركتير اللي هو سوفون كيكون كاليتاتيف. دونك هنا هادشي فاش كنخدموا في لا ديستريبيسيون ديشونتيوناج. دونك هنايا غنكونسيديريو واحد البوبولاسيون d'individus وكنهزو واحد ليشونتيون. هاد ليشونتيون aléatoire et simple، l'effectif ديالو n et on désigne par x le nombre d'individus qui possèdent dans l'échantillon واحد لو كاركتير، هذاك لو كاركتير étudié. هنا كنوتيو f اللي هي xn على n. هاد f est la fréquence ou la proportion, fréquence ou proportion des individus possédant, bien sûr toujours dans l'échantillon, le caractère étudié. يعني f هو البروبورسيون ولا الفريكونس ديال لي زانديفيدي من ليشونتيون بريليفي اللي عندهم هاد لو كاركتير هنا. المهم ايسي كيكون عندنا بوبولاسيون وعندنا دي échantillons. Donc, la population
عندها بي هو البروبورسيون des individus possédant un caractère étudié. Donc P هو النسبة ديال الفريكونس البروبورسيون النسبة ديال لي زانديفيدي من هاد البوبولاسيون اللي عندهم هاد الكاركتير اف هاد الكاركتير étudié. Par contre هاد اف هي البروبورسيون des individus من l'échantillon possédant un caractère étudié. Donc باش تميزو هادشي بي بروبورسيون ديال لي بوبولاسيون اللي عندهم هاد الكاركتير اللي كيما قلت لكم سوفو كيكون كاركتير كاليتاتيف. اي سي اف كبيره هي البروبورسيون ديال لي زانديفيدي اللي في هاد لي زيشونتيون اللي كيكون عندهم هاد الكاركتير étudié. دونك ici كنعتبروا بان هاد الفريكونس هاد لي فريكونس ديال l'échantillon peuvent être considérés comme des valeurs observées d'une même variable aléatoire. Donc هي العلاقه ديال الفريكونس ديال l'échantillon f كتساوي xn اللي هما les valeurs observées sur la taille de l'échantillon. Donc دابا نشوفوا les paramètres. Donc هنا غناخدو دو كا. Donc إلا كان عندنا مثلا كا de fréquence distribution d'échantillonnage de fréquence. إلا كانت عندنا échantillon exhaustif وإلا كان عندنا échantillon non exhaustif. دونك هنايا exhaustif كيما درنا شرحنا في la distribution d'échantillonnage de la moyenne. exhaustif يعني كيكون sans remise يعني toujours كتعني sans remise. اما non exhaustif اللي هي avec remise هادشي ديجا شرحناه. دونك الا كنا في الكا ديال فريكونس échantillon exhaustif يعني sans remise ici les paramètres يعني ان l'espérance ديال f يعني هاد الفريكونس ديال لي زيشانتيون l'espérance ديالو كيساوي البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون يعني l'espérance de f كيساوي p et la variance ديالو la variance de f كيساوي p واحد ناقص p على n la taille de l'échantillon fois n l'effectif ديال البوبولاسيون على n لا n ناقص واحد كتكتب لا فاريونس. اما الا كنا في échantillon non exhaustif يعني sans remise avec remise ici l'espérance ديال الفريكونس ديال l'échantillon هو نفسه البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون ديال البروبورسيون ديال لي زانديفيدي البوبولاسيون اللي عندهم داك الكاركتير étudié. وبالنسبه لا فاريونس ديال هاد لي فريكونس هو p على واحد ناقص p على n. داكوغ المهم هكا n هي لا طاي ديال ليشونتيون. دونك هادشي اللي كاين. دونك ايسي حنايا كنخدمو بزاف غير على هاد لوكا هادي كتكون لوغسكو المهم ابخي نكملوها بلا ما نسميتو غنخدمو دابا غير على هاد لوكا هادي. دونك on va traiter seulement le cas d'un échantillon non exhaustif. نخدمو غير هاد لوكا ديال échantillon non exhaustif يعني avec remise. d'accord يعني ان هادوك les éléments ديال la population prélevée dans l'échantillon كيكونوا avec remise. d'accord يعني ici l'espérance
ديال الفريكونس اللي هو كيتعتبر هو لي فالور اوبسيرفي ديال ميم فاريابل الياتوار في ليشونتيون الفريكونس ديالهم كيساوي البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون او الفاريونس ديالو اللي هو الفاريونس ديالو قلنا اللي هو بي في واحد ناقص بي على ان. داكوغ. شوفوا دابا كيفاش نحدو le variable loi de probabilité associée à cette fréquence. Donc, ici, lorsque n, la taille de l'échantillon, est supérieure ou égale à 30, et n fois p supérieur à égal à 5, 15 ماشي 5 ان فوا بي سيبيريور ايغال المهم سوا هادي سوا هادي سوا بجوج بحال بحال. دونك دون سوكا هاد اكس هاد الفريكونس يعني هاد الفريكونس اسوسي او فاريابل الياتوار ديال هاد لي زيشونتيون سوي ان لوا نورمال. بارامتر ديالو هو بي بروبورسيون ديال لا بوبولاسيون و ليكارتيب ديالو هو الغاسين ديال بي لا واحد ناقص بي لا ان. هادو هما لي بارامتر. دونك راه هادشي اللي كيتعطاكم يعني هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. ليسونسيال هو الا كانت لوكا ديال اون بروبورسيون قلت لكم كيما قلت لكم انا لوكا ديال اون بروبورسيون كتستعمل في لوكا ملي كيكون عندنا اون فاريابل كي اون فاريابل اللي هو ولا كاركتير اللي هو qualitatif, d'accord, caractère qualitatif. شنو هما كيعطونا لا بروبورسيون ديال لي زانديفيدي ديال لا بوبولاسيون اللي عندهم هذا الكاركتير ايتودي. قلنا شحال قلنا مثلا واحد 50% 25% ديال لي زانديفيدي في واحد لا بوبولاسيون عندهم واحد لو كاركتير اكس ولا لو كاركتير ام عندهم واحد لو كاركتير ام. دونك اون بريليف ان échantillon دو مثلا ليفيكتيف لا طاي ديالو ان كتساوي 100. داكوغ. سؤال كيقول لكم ديتيرميني لي بارامتر دو زيشونتيون يعني كنحسبوا ليهم سميتو كنحسبوا ليهم ليسبيرونس ديال الفريكونس وكنحسبوا ليهم الفاريونس ديال الفريكونس وكنحسبوا ليهم اوسي داك اللوا دو بروبابيليتي سوي باغ هاد الفريكونس هادو ديال لي زيشونتيون. يعني كنخدموا غير هادشي. هنا خصكم تردوا البال واش اكزوستيف ولا ماشي نون اكزوستيف. كما قلت لكم كنخدموا غير هاد لوكا ديال اكزوستيف نون اكزوستيف. يعني لوكا ديال اكزوستيف لا ليسبيرونس ديال الفريكونس هو البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون الفاريونس ديالو هو بي ناقص واحد ناقص بي على ان. وبالنسبه لوا دو بروبابيليتي ديالو الا خصكو الا كان كبر من 30 هادي المهم غادي بحال اللي كتخدم فيها هادي ماشي مهم. دونك هنا الفريكونس هاد اف سوي ان لوا نورمال ديال لي بارامتر ديالو بي البروبورسيون ديال لا بوبولاسيون لي زانديفيدو بوبولاسيون اللي عندهم واحد لو كاركتير ايتودي و لي كارتيب ديالو هو الغاسين ديال بي على واحد ناقص بي لا ان. دونك نحاول ان شاء الله نزيد لكم ان فيديو اللي غيكون فيه كا براتيك اكزرسيس في هاد لا بارتي هادي باش تفهموها مزيان ان شاء الله. دونك جيسبيغ انكم استفدتوا. او ريفوار. السلام عليكم.